Coucou les filles، السلام عليكم. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo. اي واش كتعاودوا؟ اموركم مزيان؟ توحشتكم البنات بزاف والله العظيم. عرفتوا البنات، غير الشغل وصافي، ما كنساليش والله العظيم. فيما كنبغي ندير شي فيديو، هادي تلوحك هادي، هادي تلوحك هادي. والله تعرفت راني غبرت عليكم بزاف، ولكن اش غنقول لكم البنات، الدنيا وصافي، ظروف ما عندنا ما نديرو، الصبر وصافي. هادي تلوحك لهادي، هادي تلوحك هادي. فين ما كنبغي نصور ولا هادي تبعني، هادي تبعني، هادي تبعني، شلا شلا مطارق والله العظيم. زعما هاد العام عندي شوية مشارجه البنات، والله العظيم ما كنساليش، ما كنساليش، ما كنساليش، ما كنساليش. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا وانتوما اش كتعاودوا؟ اموركم مزيان؟ والله تتوحشتكم البنات بزاف والله العظيم. ايوا اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد المول. الله تحل، ماشي بزاف باش تحل، mais انا الله كتاب نمشي ليه. راه قلت لكم ما مسالياش، الله كتاب حتى في الخروج داكشي. والله ما كنخرجش بزاف، مرة مرة فاش كنخرج. اش غنقول لكم البنات، مول الله تحل، نمشيو نشوفوه كيف داير. المهم ها نتوما معايا، يلا البنات مع السلامه. Coucou les filles، انا دخلت دابا المول كيف كتشوفوا. غنصور لكم من الاول، ما نزكل لكم حتى شي حاجة. هنايا كاينين les magasins، كاين انوي، كاينين بزاف ديال les magasins. يلا معايا نشوفوا les magasins اللي كاينين. ندورو دويره هنايا بعدا في ال zéro، عاد نطلعوا le premier. ايوا شوفوا معايا، كاينين بزاف ديال المحلات، ما نقدرش نشد لكم كلشي، ولكن غنشد لكم غير داكشي من الخارج. المهم كبير البنات المول، زوين الصراحة، فيه داكشي زوين وفيه داكشي برومو، فيه داكشي زوين، فيه تا مينيسو. ايوا البنات انا دخلت دابا المرجان كيف كتشوفوا، ناخذ شي تخربيقات للسيمانه. خديت هنا بيتزا كنديرها البنات زوينة، كطلع ليا زوينة. كاينه هادي وكاينه هادي nature، كناخذ انا ال vert، ال vert كتجي غزاله. وكاينه هادي انا ما عمرني ما جربتها الصراحة، كناخذ غير ال vert. ايوا صافي هادشي اللي كاين. وخديت شي تخربيقات عاوتاني، داكشي اللي غادي ندوز به السيمانة، بحال هاد الميلكا وهاد الشي. ناري عرفتي راه مدمنه بزاف انا على هاد الميلكا. أوه. خصني مع 10 ديما البنات، 10 pile خصني شي حاجة حلوة ضروري. كناخذ التخربيقات، كنفطر مع 8 و10، خصني ناخذ شي حاجة حلوة ضروري، ميمكنش. وال pistache البنات، كنموت على هادشي، انا ديما تلقاي عندي داكشي في جيبي، ميمكنش ما تلقاي عندي والو، ديما تلقاي عندي السقاطه. اللي كيعرفني يخلي لي ال message يقول لي واش فعلا انا كنموت على السقاطه ولا لا. ديما كندوق معايا الناس هاك وهاك وهاك، ديما فهمتي بزاف. ديما تكون عندي طابليت، ديما tablette de chocolat ديما عندي البنات، ميمكنش. ايوا كنخاف لا تجيني hypoglycémie. ايه اش غنديرو؟ ايوا كلشي مزيان، ما تكثروش البنات من الحلاوة. تشوفوا هاد la vidéo تقولوا نتوما تاكلوا حلاوة، حلاوة في القياس عاوتاني، ماشي انا راه كنجيبها باش كنفرقها، غير كنفرقها والله العظيم، كناخذها شوية وكنبقى نفرق. ايوا هادشي اللي كاين. هنايا دزت المروة، vraiment المروة ما دايرهش شي حاجة، ما صراحة دخلت لها ما عجبتنيش وصافي. كاينين هنايا des magasins، شوفوا معايا، ما نقدرش نصور داكشي هكا mais bref حيت كاينين الناس بزاف ما قدرتش. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي. المهم. واخيرا كاين KFC. عرفتي من شفت البنات KFC، oh là là oh là là، انا من محبين KFC بزاف. عرفتي قال لك زعما على اسرائيل وداكشي، يعني مقاطعه كلشي، ولكن KFC ما مقاطعاش، قاطعت كلشي والله العظيم. اصلا انا ماكدو ما بقاش عندي معاه، ولكن KFC ما نقدرش نقاطعو، عرفتي راه في الدم والله العظيم. ايوا هادشي اللي كاين الحبوب ديالي. نضرب بكم دويره هنايا، نتمنى هذا المول يعجبكم. انا صراحة عجبني وجاني كبير صراحة زوين، mais البلاصة واحد البلاصة نشوف نوصل ليها ونهضر لكم عليها، باقي ما وصلتش ليها. المهم كاين البنات Pomme de Pain خطير، كيعجبني ديك الماكلة ديالهم زوينة بزاف. مرة كناكل في KFC، مرة في Pomme de Pain، ولكن المول ما عندي، هذاك ماكدو ما عنديش ما تناكلش فيه. ايوا هنايا طلعت هنا الفوق بلاصة les restaurants. ماكدو j'aime pas، ما عنديش مع ماكدو. علاش ما عنديش معاه؟ حيت كنت خدامه فيه طلع لي الماكلة ديالو في راسي. تصوروا البنات كل نهار كل نهار كناكل في ماكدو، شحال نقول لكم طلع لي في راسي. عرفتي une fois خرجت من ماكدو ما بقيتش كناكل ماكلتو، vraiment ماكلتهم طلعات ليا في راسي. صافي من تماك وانا كناكل KFC وكناكل Pomme de Pain، وليت حاطه على جوج. واخا Pomme de Pain غالية شوية، ولكن مرة مرة ما دات ما جابت. برجر كينغ البنات نري ما عنديش مع vraiment البنات، الماكلة ديالو ما عنديش معاها نهائيا. هذيك الكفتة او ناري، مازال ماكدو داكشي عندهم داكشي زوين، ولكن انا حيت طلع ليا وصافي، ما كنت كناكلو بزاف طلع ليا في راسي. اما برجر كينغ ما فيه ما يتكال الصراحة، نقول لكم الصراحة. شوفوا البنات هنايا خرجت la terrasse، vraiment منظر غزال وزوين بزاف، ولكن كون صرعوها يديروا كراسة هنايا ويجلسوا الناس هنا غتكون فنه. ومع troisième يجيبوا الناس الماكلة ديالهم ويجلسوا ويتمنظروا، منظر هائل والله العظيم. عرفتوا عندهم هنا l'espace، كون داروا هنا طابل وكراسه غتجيهم خطيرة، بحال اللي دايرين في هذا Anfa Place. Anfa Place زوين عاوتاني بداك la terrasse كتخرجي زوين، هداكشي باش كيعجبني انا Anfa Place. هو كتخرجي، تنبغي نخرج هكا la terrasse واخا كيكون البرد زوين داك الجو. ايوا هادشي اللي كاين البنات. انا جيت ناخذ هنا كيف كتشوفوا، خديت هاد المنيو هذا ديال les strips وال frites وال boissons. vraiment انا اللي جيت كناخذ les strips، ما عنديش مع هذوك les burgers، ما عنديش. انا كيعجبني هاكا ناخذ les strips كيكونوا زوينين البنات وحارين، vraiment داكشي بنين وزوين صراحة والله العظيم. وتهلاو فيا شحال عطاوني ديال les strips، حيت vraiment كيعجبني، ميمكنش ميمكنش. ايوا هادشي اللي كاين الحبيبات ديالي، حقكم في الجنة. باش ما كان قولوا لي في ال commentaire واش نتوما كيعجبكم KFC بحالي ولا لا، ولكن ما تكونوش مدمنين عليها. عرفتوا راه انا بزاف خصني في السيمانة ناكل جوج مرات ولا مرة في السيمانة، ما يحيداش ليا الطبيب الا ما كليتش خصني ناكل مرة في السيمانة، ما يمكنش. وداروا واحد حدا الدار قريب ليا بزاف، واحد 10 minutes انا عندهم بالطوموبيل 10 minutes. شوفوا البنات هنايا جيت نشوف كيصوبوا الشفنج، اول مرة نشوف الشفنج كيتصوب في المول والله العظيم، vraiment زوينه. قالت لك 5 دراهم الوحدة، زوينه. شوفوا كي داير خطير، ولكن البنه ما عرفناش. انا صراحة مع دارني المصران ما قدرتش ناكلو حيت مزيت. ايوا هادشي اللي كاين. و KFC وخمسيات كناكلو، شوفوا النفاق كي داير. ايوا هادشي اللي كاين. هنايا غادي ناخذ واحد ال glace، نجرب هنا واحد ال glace، اول مرة غادي ناكلو. المهم باش ما كان غنقول لكم كيف داير. انا غنمشي ليه دابا، قربت ليه. المهم نوصل ليه ونقول لكم كيف داير، واش عجبني ولا لا. المهم كاع داكشي اللي مجربه غنقول لكم واش زوينة ولا لا. انا ما غنقول لكم البنات الصراحة، الا كان زوين نقول لكم زوين، ها هو قربت ليه، الا كان خايب نقول لكم ما تاكلوش. ايوا البنات انا كليتو نفس الثمن ديال اوليفيري، نفسه كيدير 23 درهم. عرفتوا البنات؟ 22 درهم plutôt. عرفتوا البنات حالته تصوروا هاد ال glace هذا حالته ما فيه لا بنه لا مذاق، ما نصحكمش به. حبوبات ديالي، دابا غادي نوقف la vidéo هنايا. نتمنى المول يعجبكم. انا البنات عجبني حيت لقيت داكشي اللي كنبغي، لقيت فيه KFC. انا نموت وكنتسطى البنات على KFC. فين ما كنمشي، فين ما كنمشي، اي مول دخلت ليه كنقلب، اول حاجة كنقلب عليها كنشوف واش KFC ولا ماشي KFC، واش عندهم KFC ولا ما عندهمش. عرفتي راه بزاف، عرفتي راه وليت مدمنه عليه، ما عرفتش علاش. عرفتي par contre هذاك ماكدو ما بقيتش كنحملو ماكدو، حيت كنت خدمت فيه وصافي كنت كناكلو كل نهار كل نهار كل نهار. vraiment الماكلة ديال ماكدو طلعت لي في راسي، ما بقيتش كنحمل ماكدو، الريحة ديالو ما بقيتش كنحملها، حيت كنت كنخدم لداخل في la cuisine، ما بقيتش كنحمل ماكدو. صافي صافي ماكدو وصل لي هنا، ما بقيتش كنحملو. دابا كنموت على KFC، ناري الحب اللي جاني على KFC، كنموت عليه البنات، كنموت عليه. ايوا صافي البنات، نتمنى الفيديو يعجبكم. انا vraiment عجبني المول، فيه les magasins، فيه ما يدار صراحة. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات ديالي، نتمنى la vidéo تنيل اعجابكم، وما تنساونيش ب les likes les likes les likes. واللي بقى ما تابوناتش في la chaîne عالم نهيله، دخلوا تابونا، مرحبا بالجميع. كنموت عليكم الكبيدات ديالي، امح عليكم.